بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير. الله أكبر. الله. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك
الله أكبر. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشاها فبأي آلاء ربك تتمارى الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله ولله الحمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشاها فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير. الله أكبر. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. صدق الله خالقنا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم.